الله وبركاته. أختي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك؟ اسمي واتن. ما اسمك والد؟ اسم والدي لياقت. كيف حالك؟ أنا بخير الحمد لله. أين بيتك؟ بيتي شاه جمال. ماذا تفعلين هنا؟ أختي أنا آتي إلى الأكاديمية لفهم القرآن. ماذا تدرسين في هذه الأكاديمية؟ تدرس في هذه الأكاديمية القرآن والأحاديث، المسائل الدينية، الدعوات المسنونة، التمييز بين الحلال والحرام، واحترام الكبار والشفقة على الصغار. ما اسم هذه الأكاديمية؟ اسم هذه الأكاديمية هو الحرم القرآن الأكاديمية شاه جمال. كم مدى عليك من الوقت وأنت تدرس في هذه الأكاديمية وماذا تعلمت؟ ولقد مضت أشهر من الزمام إلى هذه الأكاديمية. الحمد لله تعلمت خلال 6 أشهر تعلمت القرآن.